كان في هذا المسجد المبارك يصلى التهجد في العشر الأواخر من رمضان ب3 أجزاء ونصف. مرة صلى أمامي رجل من أندونيسيا، جاء إلى المسجد بالعكازين على عضده يتكي عليهما وإحدى رجليه مبتورة من الركبة، صلى أمامي تلك الليلة، رأيته بعيني، صلى هذه الأجزاء كلها كاملة قائما بدون العكاز على رجل واحدة. هذا أنا رأيته بعيني والله الشهيد على ذلك، صلاها كاملة بدون العكاز، العكاز وضعه في الأرض وقام على رجل واحدة وصلى هذا كله كامل على رجل واحدة. أخذت منه فائدة اعتبرها من الفوائد العظيمة جدا في الحياة، أن الإعاقة ليست في الأطراف وإنما الإعاقة في القلب، الإعاقة في قلب الإنسان. ولهذا قد يكون الإنسان قوي جدا ويمارس رياضات قوية ما يستطيعها إلا قلة من الناس، لكن إذا أذن الفجر اللحاف الخفيف الذي يغطي به جسمه ما يستطيع يرفع ليقوم أن يصلي. أين القوة التي عنده؟ ما يستطيع يرفع، ويستطيع يجري مسافات شاسعة ولا يتعب للرياضة والمران الذي عنده، ولا يستطيع أن يمشي خطوات المسجد القريب. أين القوة؟ هذا معاق وإن كان جسمه قوي.